ياي حبس عليا المقصرة عندي. يا بصفتي مدير تاع البحر غادي نقولوا اليوم افتتاح موسم الاصطياف 2025. تيبوسة يا ودي اعطيني الورقة. هذا العام ماشي كما العوام اللي فاتوا. اولا وليس اخيرا نبداو بجماعة اللي ينقزوا في الشط. مدير، قال لك الصيف هذا غادي غير هاك، عندي هذه تاع التعواج واعرة كحلة هذا الصيف، راني نقول لك. الحركات الاكروباتيه، ما تحشموش، كل عام نهضروا عليكم. شوفوا صدوراتكم احمر اجوري بالتنقاز، إيه على جال باش مادام تعطيك numéro. على بالكم راه كاين واحد التراند وقاع يدور، غادي ثاني تراند يولي يصوروا فيكم هنايا. ثانيا وليس اخيرا اللي يجيبوا الدلاع في البحر. اسمع النغمة المدير، اسمع ايه ودي. هاو قاعد ديك الدلاعه اخويا تغرسوها في الشط، يجي واحد فايت خويا يعتر فوق تحسب rocher، و des fois تودر لك تبقى تحوس عليها تتخرج في البحر. المدير، انا ما قديش خويا، راهم يضلوا ياكلوا وانا خارج في الغاشي. déjà هذا تخرج فيه عندك قدها صاحبي، chaque mal ولا خرجه. رابعا وليس اخيرا الحدايديه، هاي زبلي رايحين جايين في الشط، ما كرهتوش وسط les familles، تدخلوا شهر ماي لص la salle ترينو biceps pecs وما jambes ما ترينوهاش. وخامسا هادو مرقوها شكاو لي منهم بزاف جماعة les parasols. parasol تك حاضره هنا، لا اله الا الله. اباكم طبقوا تاع جماعة القهوة 3000 parasolات هذه تاع 120 mille وكاع. غنكمل معاكم هذا العام ها. Bon غادي نقولوا بسم الله وراني هدرت وما نعاودش.